السلام عليكم الناس العزاز، الناس الغاليين، كي بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بصحة جيدة وبرزق والتيسير وطولة العمر لكم ولوليداتكم والاهل ديالكم. وبحال ديما يا العزاز على قلبي اللي والديه ميتين ربي يرحمهم، اللي حي الله يعطيكم رضاتهم. وكنحبكم في الله كيف ما نتوما كتحبوني في الله. وكنعتذر منكم على هذا الغياب، راكم عارفين جوهرة الاخبار مرة كاينه مرة غايبة، وكل حاجة كنعطيوها حقها، ما نبقاوش تابعين غير هذا. الله يتجاوز عنا والله يرحم ضعفنا. وهذا ما كان اخوتي العزاز. عاود كنتلاقاو مع العائلة ومع الناس، عاود كنعطيو لكل واحد حقه، وهذا ما كان. وكنعتذر منكم مرة اخرى، وقبلوني كيف ما انا، الله يجازيكم عني كل خير. وما تنساونيش من les commentaires الزوينين ديالكم ومن البصيمه ديالكم، الله يجعلها لكم ان شاء الله في الجنة، ويجعلها لكم صدقه لوليداتكم والاهل ديالكم. وغادي ندخلوا في الموضوع. مشيت وجيت وكنلقى دائما وابدا الموضوع كل شيء كينتهى الاجل ديالو، كي عنده بداية وعنده نهاية، الا اللوبنه مسكينه دائما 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 مسكينه، عندها البداية وما عندهاش النهاية. كنغيب حتى كنعيا وكنجي كنلقى مازال ديك الشيء. داروا شكاية من بلوبنه، مشات شكاو من بلوبنه، جات لوبنه، مشات لوبنه، جات لوبنه، مشات لوبنه. انا ريا مهمتي، انا ريا مهمتي، انا ريا مهمتي. وغادي نقول حاجة وحده، شوف والله ربي وما كان مكتب لك شي حاجة، راه واخا يتجمع عليك العالم كامل وما بغاش ربي يضرك بشي حاجة، راه ما غاديش يضرك بيها. وعاوتاني ولاو يتجمع عليك العالم كامل باش ما ينفعوك بشي حاجة وما بغاش ربي يعطيها لك، راه ما غادي ينفعك بها حتى شي حد. هذا هو اللي غادي نقول، وهذا هو اللي غادي نقول الخلاصة، غير باش ما كيقولكش علاش وهذا. كي عندها اخطاءها وحنا عندنا اخطائنا، وكل شيء في هذا اليوتيوب عنده اخطاءه، وكل شيء في هذه الكره الارضية عنده الاخطاء ديالو، ولكن غير كل واحد والخطا ديالو. كاين اللي واخا كيخطئوا، واخا كيقولوا شي كلام وهذا كيغمضوا عينيهم وكي صافي ما عندهم هذا. ولكن هذه بالاخص لبنى البقه، كي كيقولوا هما البقه عذبت العالم، والله الا عذبت عباد الله. هاد البقه هذه عذبت عباد الله، فين ما كان داروا شكاية مشات، داروا شكاية جات، داروا هذيك خيتنا ما لقات باش تكمل البني، قالك مشات. وشوفوا دابا غير بالله عليكم، انا حمقى وانتم بعقلكم، غير بالعقل دابا كنهضروا. واختها اللي ولدتها لها ما وخرجوا من كرش وحده ورضعوا في بزوله وحده، راه ما خلات باش نعتتها. الناس برانيين وكانوا كينتقدوها وكانوا على الافعال اللي دارت في بين وليداتها، وما وصلوش لديك ال niveau اللي وصلت اختها ليها. خرجت ما خلات لهاش، هي اللي قالت السم، وهي اللي قالت بزاف ديال الحوايج، وهي اللي قالت على اختها، وهي اللي قالت الفلفله، وهي اللي قالت كل شيء. ولكن من بعد، ولكن لا صبار، ونقول لكم عرفتوا هذيك علاش ما تابعتهاش، حيت جا الوقت انتقمت منها، خداتها فلوس، خدات ديت داكشي خداتو فلوس. لان ما تنسوش ديك الفيديوهات، ها العرق طرطق، ها الراس طرطق، هذا يعني شفتوا المشاهدة اللي كانت كضرب، تخلصت، خدات ديت داكشي كامل خداتو فلوس. ولكن هذه ما عندهاش كدير تاخذو فلوس، قالك مشات دارت شكاية، وسبحان الله كلشي تاخر وكلشي، وهذه تسعجلات دغيا مستعجلة، دغيا عيطوا لها باش، حيت فيها القضية، فيها البقه، فيها لبنى. ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. قالك طاحت السمعة نعلقوا الحجام، هي لهادي، هذا مثل مغربي، طاحت السمعة نعلقوا الحجام. اي حاجة وقعت نمشيو نديرو شي، حتى الا تنفست، حتى الا دارت هكا بالزربه وتنفست، نمشيو نديرو بها شي كي. ما خصهاش تنفس بالزربه، ما كتنفسش بحال عباد الله، ما كتهضرش بحال عباد الله، ما كتكلمش بحال عباد الله، ما كتقولش بحال عباد الله. اي حاجة خصها شكاية. والعلم كنشوفوا اليوتيوب كاينين الناس اللي قذفوا في ناس وما خلاو ما داروا وما خلاو ما قالوا. وتحياتنا لكل واحد اللي عنده شي حاجة، الله ييسر ليه والله يعاونو. هكاك ما كنشوفوش الشكايات، ولكن هذه لا، غير اللي دارتها كيمشيو يتبعوها بالشكايه. وانا عاود غادي نقولها المرة، والله ربي وما بغى ياديك وما بغى يمسك، قالكوا على نيتكم ترزقوا. حنا كنقولوا كنا عندنا الغلط، راه حتى شي واحد ما معصوم من الغلط، مني وجبد، ما كاينش شي واحد فوق هاد الكون اللي ما عندوش الغلط، كلشي عنده الغلط. ولكن غير كاين الغلط اللي كنغمضوا عينينا كيف ما قلت لكم وكندوزوا عليه، وكاين الغلط اللي خصنا نعلقوا شماعتنا، نشوفوا هذيك السيدة بالاخص تدخل الحبس باي ثمن، كل لقاو يشريوه لا ودخلوا عليه راه ما غاديش يكرهوا. كل لقاو يشريوه ويدخلوها ليه والله ما يكرهوا بهاد الحاجة دي. كون يتشرى لهم وكان في استطاعتهم وقادرين راه يشريو ويدخلوها، ولكن لحسن الحظ الله ينصر القضاء ديالنا النازي، والله ينصر الناس النزهاء اللي كيخدموا بضمير وكيخدموا بعقلانيه وكيخدموا بقرايتهم وكيخدموا بمناصب اللي هما محطوطين فيهم. ما كيخدموش بيوتيوب كتستغليني اي كلمة قلتها وتخدمي عليا وتدخلي عليا فيديوهات وديري عليا تدخلي عليا فلوس، وفي الاخر تبغي انك تاوليني واحد الحاجة وتشدوني منها باش تدخلوني الحبس. الحمد لله على القضاء النازي، هذا هو اللي غادي نقول. لان كيف ما شفتوا انتم ما عدا اللي ما بغاش يفهم ولا في دماغه زعما كنسمح من الناس كاملين. راه انا قلت لكم راه اليوتيوب ما باغا نكون معيبة حتى مع شي حد، فقط كنحلل باحترام وادب، وكل واحد عنده حر في راسو يعبر كيف ما بغا وكيف ما. فقط كنهضر مع هاد الناس اللي كيحبوني في الله، دائما كنقول لهم انا كنحبهم في الله وكيرقهم الكلام ديالي كيف ما انا كيعجبوني الكومونتيرات ديالهم، لا اقل ولا اكثر. يعني شوف الانسان تلفت ليه حتى شنو كنت بغيت نوصل لكم. شوف الانسان كيفاش كيدير الحوايج. يعني خلات واحد الاخت قلت لكم اللي ما خلاتش فيها ومشاو عند هاد السيدة هادي، خاصها تمشي، خاصها اليوتيوب. سمحوا لي اليوتيوب قلت لكم هانتوما كتشوفوا غير اللي ما عرفت كيفاش داير له دماغه. اما اليوتيوب هانتوما شفتوه شحال من ملف تحل وشحال من ملف، وها اللي تهموه الله يستر بالقتل بحال جمال شانير، ها اللي قتلوه، ها اللي تهموه لامو داير الفاعل التارك، وفي الاخر كيعلموا الانسحاب ديالهم. شي سبب ما مفهومش شنو هو، الله اعلم. لان علاش حنا دائما كنقولوا تحياتنا للقضاء النازي، القضاء النازي، لان كان اليوتيوب كيحكم كراه النص الكبير د عباد الله كراه مسجون. غجب الله كلشي قلت لكم في يد القضاء، كلشي في يد الناس اللي قراو وصلوا لواحد المناصب عليا وكيخدموا بضمير مهني ديالهم، ما كيخدموش بيوتيوب كيدخلوا منه الفلوس ولا شنو غادي يصوروا هذا الشهر ولا شنو ما غاديش يصوروا هذا الشهر. يعني شوف الانسان كيبان لك ويعبر لك وكيبينوا لك صافي، تقولي صافي نهاية ديك السيد اولا ديك السيدة هاد النهار، ولكن لحسن الحظ ما كاين والو. كيف ما داروا المين 4 د الاولاد ها داير ياك شفتو عامين وعباد الله طايح اكثر من النازل، غايدير غايفعل غايترك غايمشي غايعطي غايدير، وفي الاخر ما كاين غير ما يكون والله غير ما قل القضاء هو اللي كان. عاوتاني تحول من ديك الشيء، عاوتاني مشاو عند جمال، عاوتاني داير الفاعل. هاد السيمانة عقلتو على ديك خيتنا اللي في اسبانيا، هاد السيمانة ان شاء الله غادي تشوفوا غادي. ودابا انا هادشي اللي بان لي كله انا عارفه بان راه داكشي كيعطيو في الخاص وكيخلصوا من جيوبهم في الخاص باش كياخذوا المعلومات. راه ما كنقصدش عويش الربال، عويش الربال راه عزيزه عليا وكنحترمها وكنحترم الاخوات اللي معاها، الله يعاونها مادام كتجاوب على راسها. داك زعما كنقصد الطرف الاخر اللي كيفجر الملفات وكيبغي يدخل الناس للحبس وكيبغي. يعني هنا كتشوف الانسان مني ما غتبقاش عنده واحد المعلومة ياخذها لا على ما سمعت حتى هذيك الاستاذة المقتدره المحترمة، والله العلي العظيم اللي كان كيضرني خاطري عليها، وبالاخص منين دخلت في القضية ديال يسرا مع امها، كل ساعة الاستاذة ديالي الاستاذة ديالي الاستاذ، واحد الانسانة راقية، واحد الانسانة اللي قال هذاك الاسم ديالها كيعبر عليها وعلى هذا، وطاحت لحسن الحظ فهاد المرأة عندها قضايا اللي كتخدمهم بلا هاد القيل والقال وبلا شكون عطاك المعلومة، جبتها من هنا جبتها من هنا جبتها من هنا، عطينا خلصنا درنا فعلنا. هما راسهم كيعترفوا بفمهم كيقول لك حنا عطينا من جيوبنا وكنا كان هذا هو اللي شتنا في هاد اليوتيوب. ما كايناش كيقول لك المصداقية، ما كايناش المصداقية. حلفوا حلفكم صادقة المتتبعين. وتحية لواحد صاحب القناة السي دريس اللي كيقول لك حافظوا على عقولكم، حافظوا على عقولكم، تفرجوا وسيروا مع نتوما احرار وانتم لكم الاختيار، سيروا مع من ما بغيتو وشجعوا شكون ما بغيتو، ولكن بعقلانيه، بلا ما تعذبوا ريوسكم، بلا ما تمرضوا في ريوسكم، بلا ما تخلاو على تربيه وليداتكم، بلا نصيحة من عندي، لانهما راهم كيديروا كيعرفوا اشنو كيديروا. لا اقل ولا اكثر. انا قلت لكم دابا كلشي صبح باين ومكشوف، ما عدا اللي بغى يغمض عينيه ويتجاهل. راه حتى شي واحد ما قادر يدير شي حاجة ولا عنده القدرة يدير شي حاجة، ما عدا الا قالها القضاء، هي اللي هذيك كلمته على راسنا وعلى عينينا. غير هذا الشيء راه كي كلشي كنقول لكم بحال ديك الكبال فاش كتكون دايرة كل واحد كيتسنى غير الكباله ديالو طيب، لا اقل ولا اكثر. وعاوتاني قلت لكم واش عاوتاني الاب ديال ايه عاوتاني ما قال حتى شي حاجة، قلت لك شنو عاود قال لك حقا سيدي حتى هو غادي يدير شكاية وغادي يدير. والامس القادم عاد شفناه كيبكي، ما عندوش خصو ما تخصو باش يشري الدار، ما عندوش، هبطوه طلعوه. المهم ما عليناش، الله يسهل على كل واحد، هذا غير الكلام وكان. ولكن اليوم شفناه غادي حتى هو يدير الشكايات، والعلم حنا كنسمعوا من فمكم الله اعلم، كنسمعوا الشكايات والتفريغات وديك الشيء ما كيطيحش الساهل، كيطيح بالثمن، وكل حاجة كديرها كتخلص عليها. وديك الناس راه ما جالسينش تما هكاك، راه حتى هما ال salaire ديالهم وبزاف د الحوايج وطلعوا الهبط. يعني هنايا كنلقاو الفلوس د هاد الشيء، عاود غنلقاو المحسنين سامحهم الله اللي غيدعموا هاد الشيء، ماشي كيقولوا اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، واللي عنده شي ريال وزايد عليه وبغى يصدقوا يمشي للمستشفيات، يمشي الى ما لقيتوش كاع سيروا غير الجناح ديال الناس المساكن اللي كيبتليهم الله بالاحتراق وكيتحرقوا، سيروا غير تماك باش نتذكروا الاخيرة ديالنا شنو كيفاش غادي تكون. والله يجعل الله يرزقنا ورزقكم حسن الخاتمة، والله يجعل الله يتوب علينا، والله يتقف لساننا على العار ويخفوا في ذكر الله. انا هادشي اللي كنطلب، غير هاد الكلمة هادي، الله يرزقنا حسن الخاتمة ويتقف لساننا على العار وخفوا في ذكر الله. اما هادشي اللي راحنا غاديين فيه واللي كنشوفوه راه ما كيدل الخير وما كيدل على ربح، غير التهلوكه والناس تالفه والناس مساكن ما عارفين فين يمشيو. داروا هذيك علاش مشى، هذاك علاش جات، هذيك علاش، كلشي انا قلت لكم كلشي كيدوزوه بجغيمه الماء، الا اللبنة ما كدوزش بجغيمه الماء، خاصهم يحطوها في واحد البلاصة بغات ولا كرات خصهم يحطوها. وانا عاود غنولي نكرر عاوتاني، والله ما بغاة ليها الله وما كنقدروا ليها الله وما كنكتبوا ليها الله، الله يكتب لها السلامة على وجه ديك البنية اللي في يديها، والله ما تاديها شي حاجة، واخا كاع شنو ما بغى ما غادي تاديها حتى شي حاجة الا وباذن الله سبحانه عز وجل، الا وباذن الله سبحانه عز وجل. لان ديك السيدة الا ادت كتادي نفسها، الا غلطت كتغلط في راسها، ماشي فيا انا الا ما بغيتهاش وما بغيتش نهضر عليها وما بغيتش، علاش دخلني كاع عندها نشوفها، واش دخلني كاع نعرفها شنو قالت وشنو ما قالتش، صافي غادي نخليها. بحال قبيلة هذيك خيتنا ديال اسبانيا راكم عرفتيوها، قالت لهم نتوما وراه عندها ناس اللي كيحبوها، واش كتعرفي الا حبب الله فيك خلقه، وهداك حب الله، الله اختارك بذنوبك باغلاطك بعيوبك، حبب الله فيك الخلق ديالو. واخا تقيلي تقولي لا انت ولا اللي جا معاك ما تدخلوش ما ديروش ما تفعلوش، كيدخلوا عندها الناس وعندها المحبين ديالها وعندها الناس اللي كيبغيوها، وقاصحه شتي هي بعدا قاصحة وما كداباش وعندها شخصيتها كتفرضها راسها لوجودها، سواء بغات تغرقها ولا المهم فارضه راسها، ماشي بحال الام الفاشلة اللي بعت لكم اسرار بنتها وبعت لكم حياة بنتها وبعت وتجرات في عرض بنتها وتجرات في دمها في كبتها تجرات فيها، وهكا كتزينوها وكتلمعوها وكتردوها هكا كتضوي، وهي راه تجرات العلم اصعب ما يكون في هذا الكون هذا. وراكي قلتي انت قبيلة اللي في اسبانيا، قلتي ولادك ما كتقديش تفرطي فيهم، شوف الفرق كيفاش كاين.